الملائكة وفن الأيقونة. في القرون الأولى لم يكن هناك رسم للملائكة. في العهد البيزنطي تكرس شكل الملاك في الأيقونة. فيه فكر روحي ولاهوتي عميق. تتميز الملائكة بقدسيتها وشكلها وتعابيرها، وبخاصة روحانيتها التي تعكس على وجوهها شيئا من العظمة الإلهية التي تعاين باستمرار وتمجد. ترسم دائما كشبان مجنحين بمواصفات الرجولة، بشعر أسود أو أشقر، تمتلك أجنحة وتحمل بيدها اليمنى صولجان السلطة الإلهية، وبيسراها قرصا أو حرفا واحدا من اسم المسيح كإشارة للسلطة. ثوبها أبيض رمزا للنقاء والقداسة. ترسم أيضا بثوب كثير الألوان بما يتناسب والطغمة التي تنتهي إليها أو الوظيفة التي تؤديها. الأرباب والقوات والسلطات ترتدي ثيابا كهنوتية حتى القدمين، وزنارا ذهبيا، وأمفوريون أخضر اللون. تحمل في يمينها عصا ذهبية، وفي يسراها ختما عليه الحرف الأول من اسم المسيح. الرئاسات ورؤساء الملائكة والملائكة ترتدي ثوبا حربيا بزنار ذهبي، وتحمل سيفا في يدها. السرافين تصور ب6 أجنحة وفقا لرؤيا إشعياء النبي. الشروبيم والعروش ترسم كدواليب نارية تمتلك أجنحة، وفوق الأجنحة عيونا كثيرة وفقا لرؤيا حزقيال النبي. ترسم الملائكة خاصة في مشاهد القداس الإلهي والمشاهد المستقاة من حياة المسيح ووالدة الإله، كالميلاد والظهور الإلهي والصلب والقيامة والصعود وبشارة العذراء ورقادها. تصور في القبة حول الضابط الكل، وفي حنية الهيكل على يمين ويسار أيقونة العذراء الأرحب من السماوات. يقف المؤمن أمام أيقونات الملائكة ليس ليستمتع بجمالها فقط، لكن أيضا ليصلي وينهل قوة وشجاعة روحية. هو يسرع إلى الملائكة طالبا حمايتهم. هو يريد أن يشعر بهم حراسا معزين في الشدائد وعذابات الحياة، مساعدين له في خلاصه ومرشدين له في مسيرته نحو الملكوت السماوي. ظهورات الملائكة في الكتاب المقدس تظهر لهاجر الأمة المصرية لسارة
أولا وهي حبلى بعدما طردتها سارة، ثم بعد ولادتها لإسماعيل وطردهما بعيدا. في سفر التكوين الإصحاح 16 الآيات من 1 ل 16، وفي الإصحاح 21 الآيات من 1 ل 21. تظهر لإبراهيم في استضافته لله بهيئة 3 رجال. أعطى آباء الكنيسة 3 تفسيرات لهذه الحادثة، على أنها تصوير لسر الشكر الإلهي، على أنها ظهورا لأشخاص الثالوث القدوس ال3، وعلى أنها ظهورا لكلمة الله مع 2 من الملائكة. تظهر للوط ابن أخي إبراهيم ودمار سدوم وعمورة. تظهر لإبراهيم بأمر الرب له أن يقدم ابنه إسحاق ذبيحة، ثم صوت الملاك يوقفه عن ذلك. سفر التكوين الإصحاح 22 الآيات من 1 ل 18. تظهر لبلعام العراف الساحر النبي الكاذب، ورسالة الملاك بواسطة بلعام إلى الملك بالاق في سفر العدد الإصحاح 22 الآيات من 1 ل 35. تظهر لجدعون ودعوة الملاك له لإنقاذ شعبه في سفر القضاة الإصحاح 6 الآيات من 1 ل 22. تظهر لوالدي شمشون منوح وزوجته العاقر، وإنبائهما بولادة ابن لهما يباركه الله. سفر القضاة الإصحاح 13 الآيات من 1 ل 25. تظهر لعاد النبي وبواسطته لداود عندما أراد أن يجري إحصاء للشعب، ونشر الملاك وباء عقابا على مجده الباطل، ثم تحنن الله بعد توبة داود واعترافه بخطيئته. سفر الأيام الإصحاح 24 الآيات من 1 ل 27. تظهر لطوبيس وطوبية ابنه وقصتهما مع الملاك رفائيل أحد الملائكة 7 الذين ينقلون صلوات الحسني العبادة إلى عرش الله. سفر طوبية الإصحاحات من 1 ل 12. تظهر لدانيال في جب الأسود يتقبل زيارة ملاك الرب الذي يمنع الوحوش الضارية عن إزيته أيام داريوس الملك في الإصحاح 6، وتكرار الحدث أيام الملك قورش ومجيء الملاك بحبقوق حاملا طعاما لدانيال في جب مع الأسود الجائعة. تظهر لزكريا وجبرائيل الملاك ينبئه بولد يسميه يوحنا. تظهر للعذراء مريم وبشارة رئيس الملائكة جبرائيل لها بالحبل الإلهي. إنجيل لوقا الإصحاح 1 الآيات من 5 إلى 38. تظهر للرعاة بشارة الملاك لهم بولادة المخلص مسيح الرب في إنجيل لوقا الإصحاح 2 الآيات من 1 ل 15. تظهر لحاملات الطيب مريم المجدلية ومريم أم يعقوب وسالومة
ونسوة أخريات عند قبر الرب. الملاك يقول: قد قام، ليس هو ها هنا، أخبرنا تلاميذه. هذه بشارة بالقيامة. إنجيل متى الإصحاح 28 الآيات 1-8، إنجيل مرقس الإصحاح 16 الآيات من 1-8، إنجيل لوقا الإصحاح 24 الآيات من 1-9. تظهر للتلاميذ عند جبل الزيتون في حادثة الصعود بظهور ملاكين بعد صعود الرب وحجبه بسحابة. تظهر لكورنيليوس قائد 100. ملاك الرب يطلب منه دعوة بطرس إلى بيته والإيمان بالمسيح وتقبل الروح القدس. في سفر الأعمال إصحاح 10 الآيات من 1-48. تظهر لبطرس الرسول حيث ملاك الرب يحرره من سجنه. سفر أعمال الرسل إصحاح 12 الآيات من 1-17.